وحاليا مع الكابتن علي محان من ملعب الحرية الى متابعين غسان الكعبي، قناة لا وجود لا حبيبي غسوني. السلام عليكم. شلون اخي؟ شلون صحتك؟ شلون حالك؟ شلون عافيتك؟ اقول اخي قالوا عندك حمامات للبيع صديق؟ اي ما تجيب لي اياها خلينا نشوفها. شلونك عمو؟ هلا عمو. هاي اخي. لان بيش ذني؟ بلاش. لا مثلا بيش؟ بلاش. قل لي 30. لا دير بالك عليه، دير بالك عليه. وقف لي، انا اعطيك، انا اعطيك قرشي. هذني 5 هاي هي، لا تظل تسوي شو اسمه ولا هاي. يلا هاي، يلا مشكور. دلل دلل. ابو حسين اخوي. ها حسين وين انت؟ بالبيت؟ ابوي نايم لو قاعد؟ يلا اطلع للساحه، للساحه اطلع. اي جاي جاي. اي طالع لك، يلا جاي. ها حسين تعال. حسين ابوي وين؟ ها؟ نايم متاكد؟ راح اصعد لك للسطح وتناوشني شمر لي الكرتون. خوش؟ يلا حسين يلا. هاي جايك. خذ الكرتونه. كرتونة؟ اي. ولك هاي سويه، هاي سويه، طيرت الطيور نازل لك، هون نازل لك. حسين اخي تعال تعال، انا مو قلت لك امشي وياي، عرفتن عندنا. ازمة. امشي وياي، امشي وياي، امشي وياي. هذا البيت عندهم هذا؟ اي السلام عليكم. شلون ابوك هنا؟ اي تفضل عمي. يلا تفضل. يا علي. السلام عليكم. شلونك عمي؟ شلون صحتك عمي؟ هلا عمي شلونك؟ شلونك عمي؟ شلون صحتك؟ تفضل تفضل. جيب لي عمامك ماي بوي. يا الله. لا ابو خير. لا ابو خير العافية. شلون هون؟ الله يهديك. شلونك عمي؟ بعد قلبي. شلون صحتك؟ تفضلوا. عمي احنا جايين لله وليك. اي عمي. وانتم خوش ناس. اي عمي. ومعروفين بالمنطقة. رحم الله والديك. اي والله فعندنا ايش غير وياكم. بس حاكي المرة واجيك. براحتك عمي، براحتك. يا الله. ايه وصلنا خطابك قلت. يا الله. يا الله عمي. استريح استريح رحم الله والديك، استريح. يا الله. امرونا عمي. والله عمي عرفناكم انتم خوش ناس وخوش اوادم. فاحنا اليوم جبت حمامات. ايه. وطيرتهن فوقعنا بسطحكم. لا يا عمي جايني وانا عبالي جاي تخطب بنتي. صار كم ساعة قاعدين. اي والله عبالي تخطبون بنتي. اي. لا هاي. اي والله عمي. قوم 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 قوم. قوم ليه قوم. ها عمي. قوم قوم قوم. تعال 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 تعال. اطلع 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 اطلع. جايين على الحمام؟ ايه عم حمامات والله. حمام؟ ايه. تعال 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 تعال. حسين ابوي، حسين ابوي. طيب طيب. يلا تفضل تفضل. اهلا وسهلا. السلام عليكم. اهلا وسهلا. عليكم. شلونك عمي؟ شلون صحتك؟ شلون احوالك؟ شلونك يا عمي؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. تفضل تفضل. استريحوا. جيب لهم بويه دبة ماي. يا علي. شلونك عمي؟ على قلبي.